السلام عليكم، يا هلا والله بشباب، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم مع اللاو جيمز. اليوم طبعا map جديد اسمه map الطيحة، ويا من؟ بامية جيمز. هلا، شلونك؟ شلونك علاوي؟ والله. طبعا هذا ال map تعرفوه، map الطيحة او شو اسمه علاوي؟ map الطيحة، يعني map السقوط من السماء. ايه، من السماء. اسمه ميج دروبر، اعتقد هذا اسمه ورايا. yep. مثل ما تشوفون. هذا اسمه. إيه، فطقنا ب like واشترك بالقناة وتلقون رابط علاوي. علاوي بالوصف. رابط قناة علاوي بالوصف، على بامي جيمز. اشتركوا بيها، اشتركوا بيها لان صراحة هو يتعب بقناته وينزل هواي اشياء، ينزل هواي اشياء مثل سيرذريو، ماينكرافت، عنده single player. فا okay يا شباب. okay شباب، رجعت لكم. يلا علاوي نبدأ. نبدي. طبعا شباب، هذين قوانين. القوانين. ما نقراها، غلس والله عليه. نغلس عليه. okay، طبعا هذا ال map عبارة عن level. level، هاي level 1، ومن هنا level 2. 2. من هناك level 3. ايوه. هو هيك، بعدين تفتح لك هاي البوابة، هاي البوابة من اي، بس تكملها. ايه. هاي بوابة تفتح. okay. وهم 4 ثانية. 4 ثانية. ايه. okay. هسه نبدي، يلا. يلا. يلا يلا، no، متت. يا المشكلة ما فيها. okay، يا الله يا صعبة. الله. لا، صعبة والله، صعبة مو الله علينا. والله علاوي غلبني. سويناها. okay، والله سويناها. والله علاوي غلطني. طيح. okay، هسه راح اروح مرحلة ثانية. لا، متت. ما block جاي يصير احلى. لا، تعال شوف المرحلة الثانية. زين، خلينا نعبر الاولى. لا والله، بالحافة. ما بعبر بعدين. ايه، صعبة. شو انت السالفة؟ غير بخت. شو السالفة؟ هو bucket ماي قدام. لا والله، بالحافة، حتى الماي ظل يطفر والله. ايه والله. لا، بعيد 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 بعيد. اصلا. okay، يلا يلا يلا. يلا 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 يلا، يا الله يا الله يا الله. لا والله، لا، اوف اوف اوف. لا والله، صعبة هاي، صعبة يا شباب، كل الصعبة الأولى. بعدني بالأول. المشكلة ال bucket ماي يعني صغيرة، يعني عودة كان level 1 شلون، level 2 شلون؟ يا والله للحظ. تعبرها. يا للحظ. اصلا عادي. okay يا شباب، بسم الله، الله علينا، الله، سويت سويت سويت. وين اروح؟ وين اروح؟ روح الدقمة، دوسه. ها؟ طيب. okay، طبعا هسه انا ويا علاوي المرحلة اللي wow، والله اللي صعبة. بعدها. شلون يعني صعبة؟ صعبة، ما تقدر. يلا، بسم الله. اوه، شنو هو؟ صعبة. ورع. okay. okay. اوه، ما مت. طيح. okay، عبرنا. شنو، ملقلق انا؟ ايه، ملقلق. okay. لازم. ما فيش غلط. لا، اغلبك ونص. هاي شنو يا اخي؟ بس سهلة، هي سهلة هاي. wow. سهلة ترى. ثالثة، اذا عبرتي اتحداك. شنو السالفة؟ سهلة، محاولات بس رايد لها غير. لا والله، okay، احنا نشوف. والله ردت اعبرها شباب. عبرتي عبرتي عبرتي. تعال. ال king. تعال تعال. عبرتي. تعال الثالثة، اتحداك. سهلة ترى هاي، اسهل من اولى، لان الاولى شباب، شلون اقول لكم، الاولى zero، يعني بس bucket، بلوكة واحدة bucket مي، فما نقدر يا نعبر. اخي. الثالث، يعني الثانية اسهل من عندها. رجعت، اذا عبرته يعني انت مچنس. اه. اذا عبرته يعني انت مچنس. لا، ماكو چنس. هاي چنس. الثالثة، بسم الله. چنس. هاي شنو؟ آه. بعدنا، بسم الله الرحمن الرحيم. okay. صار الليل. ها، هاي صدق صار ليل. سوي time set، سوي time set من عندك. okay شباب، راح اسوي time set ونرجع. okay، back شباب طبعا. إيه، رجعنا. okay. هاي الثالثة، يلا. طبعا. انا وعلاوي هسه متعادلين. ايه، طبعا سوينا time set ورجعناكم شباب، والله مستحيل هاي. لا لا والله، بس رايد لي شوي تركيز، يعني راح اقصقص شوي، يعني حد ما اوصل واقصقص، حد ما اوصل يعني اقص، امشي هاي المسافة اللي هاي المسافة امشي اقصها بالمونتاج، وبعدين من اوصل هنا ارجع لكم هيك. فا okay، هاي، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. لا يا ورع، وين نروح؟ وين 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 وين؟ خرب اني. قلتك مستحيل. حماس سلايم. ايه، طير الحماس على المشتركين. ايش فيك بوي؟ انت غير تحمسهم، انت ورع، تبقى ورع ما يفتهم. يا ورع. لا ابوي، سالمين ماكو. لا، يلا ready؟ يلا ready. ready. جو. اي صدق، هذا الخنزير فقر لازم ينكتل. مرحلة هالشيء الطاني لحم المرحلة بشكله بوجهه لين وردية المرحلة. اوف اوف اوف. اقطع حد ما القى يعني المرحلة اللي راح اطيح بيها وارجع لكم. okay، نشوف. صراحة صار لي هواي محاولات، بس هي حظ، مسألة حظ نقول. ايه، فبعدنا مرحلة الرابعة. نصير الجزء الثاني يعني. والله ردت اعبرها، مستحيل. لا، اوه، هاي صعبة، بلوكة واحدة ماي. لا، يمكن نسوي الجزء الثاني. ايه، نسوي الجزء الثاني على البوابة الرابعة، البوابة الثانية هي هاي. صراحة والله مستحيل، انا اشيد قبل لازم هي أنا في ناس دقيقة منها راح اطيح انا. والله ردت اعبرها على اللون. كان بسرعة. ايه، checkpoint. المشكلة هاي اعتقد checkpoint، هاي الخضرة. والله دستها انا، ماكو شيء، بس انا خاف الشات، خاف ما في. يا ورع، يريد ما قلبني. okay، و يعني بال command block، فا okay. okay شباب. okay شباب، طبعا هاي قنوات المصممين، yeah، واذا عجبكم هذا المقطع وتردوني انزل جزء ثاني، وصل هذا الفيديو ايش قد علاوي؟ 15. ايه، 15. وصل هذا الفيديو 15 like عندي وعند علاوي، يعني مو بس عندي، اما عند علاوي. وصلوا، لان انتم تردون هيك فيديوهات وتحبون هيك مابات، وقولوا لي انزل مابات لو ما تردون انزل مابات، فبكيفكم. okay، اكثر وين جوان هنا بالحافة والله. يمكن. عبرتي. اوه. والله يا اخ، والله قهر، راسي صار بي صداع، والله قهر قهر يعني. بلاعيمي انا منا، بلاعيمي توجعني. okay، انا اللي اعرفه منا تشيك منا. تعال شوف شباب، يعني صراحة والله انا مني مليت، يعني مني مليت. منا شيت على صفحة البوابة، بوابة كبيرة هذه. من هنا. إيه، لا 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 لا، تعال شوف. طبعا ها skin بامية، اسمها قناة بامية جيمز. لا تقولوا، اسم حلو ترى، ومو موجود اصلا باليوتيوب. بامي عايشين عليك بامي، اللي من عشاق بامية ينزل يحط like. بامية ماكو بالشتاء بس بالصيف. لا لا. شنو اكو صار لوتي؟ ما ادري اذا باقي الدول بس العراق ياكلون بامية. wow. ما ادري، بس العراق ياكلون بامية لو باقي الدول؟ شو اسوي؟ والله ما ادري يا بام يا اخي، قهر قهر قهر. فا okay اصدقائي، اللقطة راح تشوفوها من هسه. هاي الشجرة الجوزية، شنو سالفتها؟ ها، شو سالفتي؟ هو لو بيها checkpoint كان عبرناها. ايه، لو بيها checkpoint كان صدق عبرناها. والله. يعني كل ساعة ونجي لها. هسه هاي اعيدها انا مرة ثانية، حتى صابع ظل يوجعني من ورا الدوس. والله رايد لي اشتري joystick، يعني joystick خاص بالهاي او ال keyboard، تقدر تركب ال keyboard. Okay، بعدين هيجي. هسه هاي block انا بالحافة طحت، ليش هيجي؟ والله يا اخي قهر قهر قهر، مرة عادي. لك انا ما جاي اشوفك. مستحيل. Okay، روح رياضية، استقرار، اخذ نفس. Okay، هالمرة لازم اعبرها. انا ما اريد اعبرها. Okay، مستحيل مستحيل. منين يا أخي؟ منين طريق؟ منين طريق؟ تجي منين نفس طريق؟ المكان اللي قليت لي عليه. يا رباه، مفتوحة. Okay، مفتوحة. يا رباه، عبرتها. حبيبي حبيبي حبيبي، يا بعد عمري انا. Okay يا شباب، عبرتها. فهسه علاوي خطية بعد شوي يحاول فيها. فهسه احنا وصلنا مرحلة. هذا برا الورع الورع. ها، شو سلايم هذا؟ هاي شنو؟ ولك هاي كلها سلايم هاي المرحلة. شباب، هاي مستحيلة، والله مستحيلة شباب، والله مستحيل. والله انا شنو مستحيل؟ كان شلون عبرتها؟ حظ على روحك مو على روحي. والله هاي همه، اوه، هاي صعبة، تقدر تقول خطوط يعني. Okay، طبعا بس نكمل هاي والجزء اللي ورا هذا سلايم جاي يطفر بيه، بس لو اشفت. Okay، اعبر منه، ماكو سلايم. هاي شنو؟ هاي شنو؟ ماكو جوا لا ماي لا شي. سلايمك. سلايم ماكو جوا، اكو سلايم بس فوق والله. كيف على حظي وربك صدق. كان شفت غير. شباب، حظقت اذا ابغى. Okay، ماكو شي. شو والله، شلون عرفت يعني؟ انا شفت شيء. شفت؟ ادخل. والله صراحة شي يعني اعتقد اكو زر او شي. لا لا، ادخل شوف بابا، بالسلام بالسلام. هاي غرف، شوف شوف الغرف. ها. عرفت باوع. حلو حلو حلو، بس اكو غرفتين. ايه، هو واحدة من عندهم. Okay، بس هاي هم جوا اكو غرف. Okay، فعرفت انا يا شباب، علاوي علمني، وانا راح انهي المقطع، يجوز بس اكمل هاي المرحلة وعلاوي بعد يما ما ينهي المقطع. Okay، وانا راح اساعد علاوي بيومها. شباب، والله. Okay، عبرت والله بالحافة. هاي شنو؟ نص قلب. خله طيح نفسه، خله طيح. مستحيل يا لا والله. Okay، محاولة مو مستحيلة، تقدر قول انت مليت وليس هاي همه مستحيلة قليل، يعني انا اللي قلقت. والله لو اعبر هاي كان اعبرها انا مالي. Okay، على خطية بعد جاي يحاول، انا ملقلق. Okay، لا والله انا ملقلق، راح اموت. وجوا الغرفة سلايم، فهاي سهلة صراحة، بس رايد لها شوي طفرة، بس انا نسيت اطفر اصلا. عادي، والله نصري راح. دخلت دخلت دخلت، والله دخلت. ها ها، شوف، فزت بالتحدي الموسم الاول. يا رب، دقيقة هسه اوقف طريق مناني دوسة وتطيح نفسك. لحظة، شو السالفة؟ بقى اصدقائي، خلصت. هاي شنو؟ وين رحت اني؟ هاي شنو الرمل؟ هذا شنو؟ طاح علي كاكتس. هاي شنو؟ رحت مرحلة ثانية. اي طاحت البوابة. اي طاحت البوابة اعتقد. yup، طاحت طاحت طاحت. واكو مرحلة ثالثة امي. اي. ثالثة يعني. صدق؟ هم اربعة والله. اي ادري اكو مرحلة، هم اكو مرحلة اللي وراها. ايه. صدق؟ والله nice. اي والله هاي بوابة من شوفون sign. Okay اصدقائي، مثل ما تشوفون اكو مراحل هنا، وياه ننتظر علاوي يخلص ونرجع لكم. Okay اصدقائي، هنا وصلنا نهاية الحلقة. اتمنى تعجبك. طبعا بهذا ال game او بهذا الجزء انا فزت وعلاوي خسر. استسلمت. استسلم علاوي. Okay اصدقائي، مثل ما شفتوا هاي الحلقة راح تعبني بالمونتاج، الجزء الاول وكان الجزء الثاني والجزء الثالث. فاذا انت من عشاق هذا ال map الطيحة، طقنا باحلى like ودعمنا ب like، وقناة علاوي راح تلقوه بال description. وهنا وصلنا نهاية الحلقة، مع السلامة. يا.